وعواشر مبروكه، الله يدخل عليك هاد الشهر. المهم هذه اللي قبل رمضان، شعبان رمضان، شعبان، الله يدخل لك هاد شعبان بالصحة والسلامة وطول العمر. وان شاء الله راه ما باقيش بزاف، رمضان باقي له واحد 20 يوم ويجي رمضان عاوتاني، يكون contenu في شكال ويكون لاضي تا هو. المهم كما قريتوا في العنوان ديال la vidéo، هي غنقول لكم الرحله، زعما القصة نتاعي كيفاش جيت هنا الشينوا، ياك؟ بعد راني هنا في الشينوا كنتسنى غير الدري صاحبي يهبط عندي من الفوق، حتى هو هنايا قدام l'université، كنتسنى يهبط عندي باش نمشي لواحد المول. ومنها غادي نقول لكم السبب علاش القصه، علاش كيفاش جيت الشينوا، كيفاش، شنو وقع، طا طا. وانا امان دابا يهبط، عاد غادي نديكم عاوتاني لديك المول. واو خيال، كنت طلع علينا صاحبي، ماشي حشومه عليك؟ هز معاك الشكاره، زيد معاك ال PC، ها شوف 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 شوف، قرا عندي شرا كنت ولا يحطهم هنايا. قريت. انت عندك حومه صاحبي خارج من هي حومه ما ادخل راك في افريقيا صاحبي، ولا لا شارك ولا شي شارك ولا. ها هما شوف دابا هاد البيكراس هادو، اللي ما عندوش موتور ولا المهم كيمشي على رجليه وباغي يمشي شي بلاصة بالزربه، ها انت غير كيسخني تماك، كيهز البيكالا وكيعلق. ها انت deux places. هاي هاي شو راه ضارب تحت من هاد البلاصة اللي كنصور لكم ديما. ها انت شوف ثلاثي الرعب، داكشي غزال. شد هكا المول هو الاولى، نتلاقاو من بعد. شوف خباك الموتر نتاعي في بلاصة وحده راكبين فيه جوج. عرفتي خباك شدونا البوليس اخي ديالي، دبرنا عليها، انا عمرهم ما شدوني. السلام حبيبي، welcome to China. الاجواء خياليه، انتم في احياء الشينوا حبيبي. دابا تدخل شي شينوي، wow هادي livreur، شي مرة ندخل في شي livreur وندخل فيه. المهم دابا نتلاقاو تماك. احلي دابا وصلنا المول، وهذا دابا راه مازال النهار، ياك؟ دابا غادي ندخلوا ليه ونوريكم ذاك المول تا هو صراحة ناض، وعطانا نضرب ساعة يا صاحبي. شي واحد. دابا غادي ندخلوا ليه ونوريكم ذاك المول تا هو صراحة ناض. دابا غادي نتسيكو عليهم نضرب. شوف دابا نبان لكم classe. شد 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 شد، حيد هاد الجاكيط هادي. البارح كنت جيت لهنايا وجيني الصاد، وديما كاين البادي. صافي نحط الشكاره هادي هنايا الخطاس غير حطها جديده. شوف شوف تبارك الله ما شاء الله، زين الثلاثة. المهم نبداو باول حاجة، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى هذيك بيكالا ناضيه هادي. دابا ندخل هذيك المول وكذا، هذا هذيك شي ولا في الاحلام. حفظك فرحان. انت يا سيدي مولاي، هذه قهوة هنايا ستاربكس، ما كندخلوش حنايا شي ديال ستاربكس ماكدونالد اللعيبات، خاطرني من هناني الله. صافي غادي نتحركوا الفوق، ياك؟ المهم هاد البلاصة هادي اغلبية المغاربه، ماشي المغاربه، المهم اللي عارفينها واللي عارفينها كيجيو ديما لهنايا، كنجلسوا تماك زوين واحد البليصه قدام l'université. خرج من تماك كتجي تريح هنايا، عرفتي في الليل كيكون واحد المنظر خيالي، وليري زعما كتنقص. وشوف على ايدي، شوف على ايدي، دابا حنا طالعين من الدروج، ياك؟ هات كبحال كل ما كتطلع كل ما كتنقص les calories اللي في تاسك، هات تولي ناقص 6.8 كالوري. احنا دابا حرقنا 11 كالوري. ايوا واحد جلس هنا، نجلس هنا تحمي هنايا. هاد البلاصة ديما ديال حتى شي واحد، هذا ديال المول، كتجي تريح هنايا peace. شو تبارك الله عليك ليس. نبداو باول حاجة، كيفاش جاتني الفكرة ديال الشينوا. اول حاجة المهم نعاود لكم l'histoire كاملة من الاول حتى الاخر. انا العام اللي فات كان عندي الباك، ياك؟ كان عندي الباك، والعام اللي فات كنت بديت هادشي ديال انستغرام، يعني كنت كن partager الرحلة كاملة ديالي من الاول حتى الاخر، منين بديت الباك حتى ساليتو، من الاول حتى الاخر. كنت وريت شحال اللي كنت خديتها، خدمة بزاف، vraiment خدمة بزاف. المهم في الدورة الاولى المهم قرينا ال maths physique داكشي التخربيق كامل. المهم دابا هادشي كامل نسيتو. بدينا كنقراو نقراو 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 نقراو، وانا في ديك الوقيته كانت عندي idée وحده واللي هي باغي ندير شي حاجة اللي عندها علاقة بالتجاره. كنت كنقول في دماغي l'ENCG هكا هكا، ما كنتش عارف بالضبط، ياك؟ ما كنتش اصلا نضرب الحساب بالله شنو باغي نقرا من بعد ولا هادي، كنت كنقول حتى نشد الباك وعاد نشوف شنو باغي ندير من بعد. ايوا صافي حتى جي واحد النهار اللي كان changé المسار ديال حياتي complet. صراحة كان changé المسار ديال حياتي complet. وشنو هو؟ ملي خدينا النقطة ديال الدورة الثانية، كان واحد شو سميتو، واحد ملتقى ديال الطلاب، ملتقى ديال الطلاب جمعوا فيه كاع les universités اللي كاين في المغرب complet، يا اما publiques يا اما privées. كتسمع غير l'ISCAE هادي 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 اخاوين، المهم كاع les universités طاح لك بالك كونوا تماك، ياك؟ ايوا صافي، المدرسة كنت كنقرا فيها داتني تماك، كاع الطلبة كانوا تماك، كاع الطلبة اللي كانوا في فاس كانوا تماك. وديك الوقيته مشيت لتماك ودرت على كاع دوك les universités، يا اما privé يا اما publique. وصراحة شفتهم كاملين، وصراحة صراحة ما قنعتني حتى شي وحده فيهم، خصوصا ديال privé اللي كاينين في المغرب. الا بغيتي تقرا في privé خاصك تخلص واحد 6 مليون، 7 مليون، 10 مليون في العام، تخلص داك الثمن كامل وما يستاهلش. دي اول حاجه. وبالنسبة les écoles publiques، بالنسبة ليا ما قنعتني حتى شي وحده فيهم، ما غير شي شوية بحال l'ENCG. كنت كنقول l'ENCG هكا يكون عندي وقت خاوي نقدر ندير فيه بزاف د الحوايج. قلت المهم درت هكا وهكا صافي. وانا كنقلب على les informations على les universités اللي كاينين تماك، مشيت للجهة ديال القراية برا المغرب. انا في ديك الوقيته ما كانش عندي idée زعما نقرا برا، صراحة ما كانش عندي idée باش نقرا برا. صافي مشيت تماك وهما يبانوا لي بزاف ديال les agences تماك، كاين اللي متخصص دراسة في الصين، دراسة في الشينوا، كاين اللي متخصص دراسة في السبليون، كندا، فرنسا، المهم داكشي بزاف ديال الدول. المهم دزت عليهم كاملين، كنشوف كندا، باش تمشي كندا خاصك bloquer شي 30 مليون في ال compte. المهم داكشي مجربك، المهم مستحيل. ثاني حاجة كنت شفت السبليون، ياك مشاكل الفيزا وهكا وهكا، قلت نبقى في المغرب احسن ليا. وهي تبان لي توجيه، مشيت عندهم تماك. المهم بديت كنشوف les offres اللي كاين عند les offres اللي عندهم، شنو هما الدول اللي كاينين، اللعيبات داكشي كامل. هما يوضحوا لي بلي كاين واحد الفرصة تقرا في الشينوا، بلي الشينوا كيعطيو des bourses داكشي كامل. المهم جلست معاهم تماك وعطاوني الوقت وشرحوا لي داكشي كامل من الاول حتى الاخر. بداو كيشرحوا لي يشرحوا لي يشرحوا لي، وانا ديك الوقيته صافي ضرب لي الطرن في دماغي. والله صراحة هذه الدولة اللي باغي نمشي ليها، مع هي مسهلين فيها بزاف ديال الامور. ايوا صافي، من سنة ديك ملتقى الطلاب رجعت بحال للدار فرحان صراحه، وبقات لي ديك l'idée ديال شي في دماغي. انا déjà كنت خديت ال contact نتاعهم ودرت واحد المدة اللي قليله وانا ن contacter هم في واتساب. قلت لهم راني زعما نقرا في الشينوا وداكشي كامل. عطيتهم ال dossier نتاعي، خلصوا في ديك ال dossier، ياك كتخلص ال dossier، كتخلص les frais dossier، دفعوا لي l'université. وانا نسيت ال plan ديال الشينوا. صافي من دفعوا لي وانا نسيت ال plan الشينوا، حيت كانت في ديك الوقيته كنت م stressé في ال bac، maths، physique، فاهم، كنت مشربك مع القرايه، ما نسيت بلا اصلا كنت دافع الشينوا. صافي بقيت مع القراية السوايع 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 حتى دات واحد المدة اللي قليله وهما ي contacter وني وما يقولوا لي بلا جاتك l'admission تقرا في الشينوا، ياك، ودبروا لي على bourse فيها. وانا في هذيك الوقيته فرحت بزاف صراحه، فرحت بزاف، vraiment فرحت بزاف، ياك. وما قلت حتى شي حد، كان في خبر غير والديا وصافي، خوتي ما كانش في خبارو، خويا ما كانش في خبارو. صافي نسيتها وبقيت مركز في الباك نتاعي، بقيت القراية قرايه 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 حتى جات الوقيته ديال الوطني. وانا قبل الوطني كنت م planer على حاجة وحده، هي خاصني نجيب في ال bac minimum واحد 17. vraiment خدمت بزاف، وهذا اللي كنقولها لك ياكدوها لك الاساتذة اللي قراوني، حتى الناس اللي كانوا كيتبعوني العام اللي فات، وحتى الاساتذة السوايع. حتى جات الوقيته الوطني، ندخل ديك الامتحان بغيت داكشي تماك وانا نتفربل، صراحة تفربلت، بديت كندير هكا، المهم تخربقت، اغلبية ما دوزش مزيان. ايوا صافي حتى خرجوا les résultats، وتماك كانت الصدمة ديال الناس اللي قريبين ليا وكاع الناس اللي كانوا متبعيني. واش انا براسي كنت تصدمت، vraiment تصدمت. ملي خرجوا les résultats لقيت راسي جايب 13. بديت كندير هكا كنشوف وكنضحك، ماشي بقات فيا بلا صافي تسدوا عليا البيبان وداكشي كامل، لا، كان عندي اصلا ال plan الاول كاع هو الشينوا، حيت كنت دفعت ليها. ودابا غير تخيلكم ما دفعش ليا في ديك الوقيته. المهم الحمد لله. عرفتي وانا كن monter لقيت الصوت ديال الكماله ديال الفيديو لقيته ما خدامش، ولكن داك les informations غادي نكملهم. المهم خرجت لي النقطة وداكشي كامل، كانت بقات لي مرحلة واحدة واللي هي خاصني نقاد الفيزا نتاعي. كانت توجيه تكلف لي ب processus كامل تقريبا كامل، بقات لي حاجة وحده هي انا غير نبصم. خرجت لي فيزا في شي سيمانه، ياك. المهم نكمل لكم حتى جابرني كنطيب، انا كنطيب راه فيا الجوع وراه تحيتي حسنت. المهم صافي ملي خرجت لي الفيزا رحلاتي الى الصين، ياك. المهم شفت داكشي كامل من الاول حتى الاخر. ايوا صافي هادشي اللي كاين، يعني خرجت الفيزا و après التحقت لهنايا. واهم حاجة اللي كان دات الفرق هي في ديك الوقيته اللي دابا في هاد الوقيته هادي، ياك، كنت عرفت بلي كاين des bourses وكنت دفعت بكري باش خديت تجيني université زوينة ونقرا فيها. يعني ديما كنقول لك، كل فيديو كنقولها لك، يعني راه التسجيل راه بدا و les bourses غادي تسالي، ما بغيتكش تطيح في هذا القالب. انا كنت تقريبا كل فيديو كنقولها لك، خاصك تدفع بكري، صافي شي اللي كان الا كنتي باغي تجي شينوا. دابا لقيتيني تكرهت، سي والله الا تكرهت حق الله. قبيلة انا عرفتي شحال صورت لكم من الخطر، لقيت الميكرو، هذاك الميكرو اللي كنت حاطو هنايا لقيتو ما لقيتو مطفي. شو البيت كمروبل، شو البيت كمروبل. لقيتيني دابا كنطيب. شوف شوف القص. الدجاج هذا كيجيني من Pinduoduo. هذا كنشري اونلين، كنشري اونلين ولا كنمشي للجامع كناخذو. هذا حلال، هذا الدجاج حلال. صافي حنا كنطيبوا الماكلة نتاعنا، داكشي غزال ما شاء الله، غير يطيب غنمشي نقصي. عاد ملي خصني نمشي نقصي خصني نكمل لكم مونتاج الفيديو من نمونطيه، عاد دابا وعاد خصني نقاد ال miniature، من نقاد هادشي عاد غادي نحط لكم الفيديو. وراني تمار والله الا تماره كندير على راسي، ولكن هاني تقاد صغرك باش ترتاح في كبرك وصافي. حتى هادشي كنديرو بحب ماشي كنديرو ب صافي. كدير كيكون فيها جوج بيضات والروز وهذا، يعني داكشي sportif 100%. ها المهم صافي هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، الله يجعل البركة. واخا الفيديو راه قصير ماشي بحال الفيديو اللي قبل، وصافي هادشي اللي كاين. نبغي منك حاجة وحده، هي ما دير لي لا like لا abonner لا والو، حاجة وحده بغيت منك، حاجة وحده، هي غتمشي تسلمي على مولين الدار، قولوا بلال كيسلم عليكم، صافي قولوا بلال كيسلم عليكم، كيبغيكم وكيموت عليكم، وصافي هادشي اللي كاين. لا تهلا، خلينا نمشي نقصي بعدا، تهلا.